ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له. ونشهد ان سيدنا مولانا محمدا عبده ورسوله بالهدى ودين الحق ارسله صلى الله تعالى عليه وعلى اله واصحابه اجمعين وبارك وسلم ابدا. لا سيما على اولهم بالتصديق افضلهم بالتحقيق المولى الامام الصديق امير المؤمنين وامام المشاهدين رب العالمين سيدنا ومولانا الامام ابي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وعلى اعداء الاصحاب وزين المنبر والمحراب الموافق له بيهود الوحي والكتاب سيدنا مولانا الامام امير المؤمنين وغير المنافقين امام المجاهدين في رب العالمين ابي حفص عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وعلى جامع القران كامل احياء الايمان مجهز جيش الاسره في رضي الرحمن سيدنا مولانا الامام امير المؤمنين امام المصدقين لرب العالمين ابي عمرو عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وعلى اسد الله الغالب امام المشارق والمغارب حلال المشكلات والنوائب دفاع المعضلات والمصائب اخي الرسول وزوج البتول سيدنا مولانا الامام المؤمنين وامام القاصدين الى رب العالمين ابي الحسن الكبري ابي طالب كرم الله تعالى وجهه الكريم وعلى ابنيه الكريمين السعيدين الشهيدين القمرين المنيرين النيرين الزاهرين الباهرين الطيبين الطاهرين سيدنا ابي محمد بن حسن بن عبد الله بن حسين رضي الله تعالى عنهما وعلى امهما سيده النساء البتول الزهراء في الخلق كبدي خير الانبياء صلوات الله تعالى وسلامه على ابيه الكريم وعليها وعلى معاليها وبنيها وعلى اميه الشريفين المطهرين من الادناس سيدنا ابي عمر وحمزه وابي الفضل العباس رضي الله تعالى عنهما وعلى سائر فرق الانصار والمهاجره وعلينا معهم يا اهل التقوى ويا اهل المغفره. الله اكبر الله اكبر. لا اله الا الله. الله اكبر الله اكبر ولله الحمد. اللهم انصر من نصر دين سيدنا مولانا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى اله واصحابه اجمعين وبارك وسلم. ربنا يا مولانا واجعلنا منهم واخذل من خذل دين سيدنا مولانا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى اله واصحابه اجمعين وبارك وسلم. ربنا يا مولانا ولا تجعلنا منهم. الله اكبر الله اكبر. لا اله الا الله. الله اكبر الله اكبر ولله الحمد. عباد الله رحمكم الله ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فذكر الله تعالى اعلى واولى واجل واعز واتم واهم واعظم واكبر. الله اكبر الله اكبر. لا